كان هناك ذئب يسير في الغابة، وأثناء سيره كان هناك فخ وقع فيه الذئب، وأخذ يحاول تحرير نفسه من الكيس الكبير الذي وضعه الصياد قبل أن يأتي فلم يستطع. وفي تلك اللحظة كان يمر فلاح فقير يجمع الحطب من الغابة، فطلب الذئب برجاء من الفلاح مساعدته على الخروج من الكيس، وهنا وافق الفلاح لأن الذئب قد صعب عليه وأشفق على حاله، لأنه عندما يأتي الصياد سوف يقتل. طلب من الفلاح إخراجه من الكيس ووافق الرجل الطيب وأخرجه، وهنا برز الذئب عن أنيابه قائلا: الآن سوف أفترسك أيها الفلاح. فتعجب قائلا: كيف تفترسني وقد أنقذت حياتك للتو من الموت على يد الصياد؟ هل هذا هو جزاء الإحسان؟ فقال الذئب الغادر: نعم، هذا هو جزاء الإحسان، سأفترسك. فأخذ الفلاح يرتعد من الخوف وقال: يجب أن يحكم بيننا أول 3 نقابلهم، فإن حكموا لك افترسني، وإن حكموا لي أطلق سراحي. فوافقه الذئب، وسار الاثنان حتى قابل كلب عجوز، فحكى له الفلاح على ما حدث، فقال الكلب بغضب: ما طلبه الذئب هو قمة العدل، فليفترسك. فتعجب الفلاح من كلام الكلب وقال: كيف يكون جزاء الإحسان هو الجحود والنكران؟ فقال الكلب: لا أحد يجازي المحسنين في هذه الأيام، لقد خدمت سيدي سنوات طويلة والآن طردني لأنني صرت عجوزا ضعيفا، فكله أيها الذئب. فتهلل الذئب وفرح قائلا: هل سمعت أيها الفلاح؟ دعني أفترسك بهدوء. فتوسل إليه قائلا: انتظر، بقي 2 يجب أن نحكمهما بيني وبينك. وهكذا أكمل الاثنان سيرهما، وبعد قليل قابل حصانا عجوزا، فقال الفلاح: لقد أنقذت الذئب والآن يريد أن يفترسني، هل هذا جزاء الإحسان؟ فقال الحصان: نعم، هذا جزاء الإحسان. فتعجب الفلاح قائلا: كيف يكون ذلك أيها الحصان؟ فقال الحصان: لا أحد يجازي المحسنين في هذه الأيام، لقد خدمت سيدي طويلا حتى كبرت وأصبحت غير قادر على العمل، فطردني حتى لا يطعني، افترسه أيها الذئب. فتهلل الذئب وهم بافتراس الفلاح، ولكن الفلاح توسل إليه قائلا: بقي شخص يجب أن يحكم بيننا. فوافق الذئب، وسار الاثنين معا حتى قبل ثعلبا، فحكى له الفلاح ما حدث وختم كلامه قائلا: والآن هذا الذئب يريد أن يقابل الإحسان بالإساءة، هل هذا عدل؟ فقال الثعلب: هل الكيس الذي كان الذئب محبوس فيه معك أيها الفلاح؟ فقال الفلاح: نعم، ما زال معي الكيس، ها هو ذا. فقال الثعلب: أحب أن أرى ما حدث بالتمام حتى يكون حكمي بينكما عادلا، أرني كيف كان الذئب محبوسا في الكيس. فوافق الذئب ودخل الكيس، وقام الفلاح بربطه وإغلاق الكيس كما كان، وقال الثعلب: الآن أحكم بينكما أيها الفلاح، خذ هذا الذئب إلى بيتك واسلخ جلده لتصنع منه معطفا جميلا، هذا هو جزاء الإحسان للجاحدين الناكرين للخير.